وي كيف تشوفوا في هذه الحلقة، هذا برنامج خاص بالناس اللي بغا يشتغلوا بداخل كندا و او ميم طون كيسافروا. هذا برنامج ديال السنة كيهم ناس عندهم واحد الشروط محددة. اي امكان اي واحد كيستوفي الشروط يجي يخدم ويسافر ويشوف كندا pendant une année expérience internationale au Canada. غادي تشوفوا في المراحل، غادي نشرح لكم الاجراءات والشروط وشكون الناس اللي يقدروا يقدموا على هذا البرنامج، لانه هو مفتوح وكيستقبل الناس ولكن بشروط وبمراحل ديالو. شوفوا وكملوا معايا في الحلقه باش تشوفوا الاجراءات. معمول باش تعرف الثقافه الكنديه، اللغه ديال كندا، القانون ديال كندا، على لي تاكس ديال كندا، الضرائب ديال كندا، trouver un emploi باش تلقى عمل، trouver un moyen de transport، obtenir de l'aide et des conseils généraux. كاينين غادي نقولوا مكاتب دوليه. نعم، مكاتب دوليه كتساعدك حتى تشوف هاد او ار اورغانيزم غادي نقولوا انترناسيونال. هادو كيساعدوا الناس، organisme de service pour les jeunes qui proposent leur soutien relatif travail ou voyage. كيساعدوا الناس ما كيتخلصوش. شوفوا معايا مزيان، بيلوكراتيف يعني ما كيتخلصوش فيها شي، بيلوكراتيف و نو لوكراتيف بجوج. كاين اللي كيقدر شي مكاتب شي دول كيطلب شي مصاريف ديال الملف، ماشي بزاف ولكن كاين، هذه كاينه شروط ديالهم. هذا مكتب دولي في جميع الدول. غادي نوريكم ونخلي لكم الاجراءات كيفاش تتصلوا بهذه المكاتب، لان كاينين شي شروط كيطلبوها. ماشي اي واحد كيقدر يطلب باش يجي لكندا بهذه الطريقه، لان هذا برنامج بروغرام بيلوت كيف كنقولوا. كاينين دول مشاركين فيه، مشاركين في هذا البرنامج، ما كيحتاجوش لهاد المكاتب التوظيف، كيجيو ديريكتومون. غاد تشوفوهم في لا ليست شكون هما الدول اللي كيقدروا يجيو مباشره لكندا بلا ما يدوزو على هاد المكاتب هذه المساعده الدوليه اللي كيقدروا يساعدوك باش تجي لكندا الخدمه. وميم طون لان كندا دارت هاد البرنامج باش تخدم، باش تسد وي سي سا، تغلق بعض كيفاش كنقولوا الوظائف الخاليه، او ميم طون بتعرف الدوله وبكندا وتشجع شي ناس يستقروا في كندا. يعني ان موين دو سيليكسيون بالفرنسي، شرحوها بالعربيه سي سا. باش هذا البرنامج علاش دار، كومون تروفي بروفي كو سوفيت ليد او ار. غنشرح لكم ها هو كومون كري، كيفاش غادي دير بروفيل، كيفاش غادي تسجل في هذا البرنامج. كتسجل فيه، كاين واحد لي فري كتخلصهم 125 و 135 ولكن انت كتقبل. كاين بالونجلي وكاين بالفرنسيه، كيعطوك بيرمي طرافاي، تصريح عمل. هذه شنو كيعطيه لك؟ كتعطيها لك الدوله، الحكومه الفيدراليه الكنديه، ماشي مشغل ولا مشغل. منك كيقبلك كيعطيك بروميس دومبلوا وكيعطيك تصريح عمل جيو انترناسيونال. هادو كاينين بالانجلي وكاينين بالفرنسيه. غادي نرجعوا ليهم وغادي تشوفوهم. نخليهم لكم لان خصكم نتوما تبحثوا عليهم، كل واحد في الدوله ديالو. في المكتب في اي دوله فين كتستقر، راه عندك مكتب في الدوله ديالك خاص للناس باغا تجي تستقر وتعيش في كندا. هذا البرنامج عنده شروط، هي اكسبيريونس انترناسيونال كندا كي بو بريزونتي ان دومون. شكون يقدر يدخل لهذا البرنامج ديال المجيء الى كندا؟ هو العمل في كندا، للحكومه الكنديه هي اللي كتعطيه التصريح ديال العمل كتعطيه جميع الاجراءات. يعني ماشي شي واحد، الحكومه. سريعا، اما الدوله ديالك كتكون عندها اكور، يعني كاينين بزاف دول مسينين اتفاقيه مع كندا، منهم فرنسا، بريطانيا، بزاف دول. كاينين اللي ما مسينينش اتفاقيه مع كندا ولكن كتقدر دير لا دوموند دو بيرمي طرافاي ا تيتر
اكسبيريونس انترناسيونال، ولكن غدوز على المكاتب الدوليه. pouvez avoir recours au service d'une organisation reconnue OR. يعني جوج الحالات هما كتشوفوهم اللي عندهم اتفاقيات. شي واحد كيسمعني سيرتو الناس في الدول الاوروبيه وفي دول اخرى، عندك اقامه تما تاع عربي جو سي با من اي دوله افريقي، اسبانيا، ايطاليا، نتوما عندكم اتفاقيات مع كندا، سهل لكم هذا البرنامج، سهل كثير جدا. ولا في دوله اسيويه، كاين حتى شي دول اسيويه على ليست غتدخلوا ليها وتشوفوهم كلهم. سيبوزون المغرب عربي، دول عربيه وداكشي ما عندهمش اتفاقيه مع كندا، غادي دوزو على لورغانيزاسيون ريكوني او ار، غتقلبوا عليه هنا باش تدخلوا ليهم، راه كاين لا ليست ديالهم وعتجبدوهم، مكاتب معترف بها في الدوله ديالكم. راني شفت لا ليست، ولكن لا ليست راه كبيره وخص كل دوله تدخل ليها وتتقلب عليهم، كتصل بهم هما اللي كيدوز عليهم بحال هكا وسيط. ردوا البال، راه ماشي بالاموال مش حاجه، كاين اللي مجانا سينو كتخلص شي حاجه قليله، ولكن كيوريك انه راه عنده الرخصه ديال الحكومه الكنديه باش يدخل في هذا البرنامج. خصو يعطيك الوثائق وسول السفاره ديال كندا واش هذا معتمد ولا لا. فاصون غادي من ندخلوا باش ما تطيحوش في مكاتب ديال النصب وش حاجه. الله يخليكم ردوا البال، مني غتلقاو المكتب راه غتلقاو في الحكومه هنا في السيت هذا، غنخلي لكم غتلقى السميه ديالو بالادريس ديالو بالعنوان ديالو، يعني معترف به ما كيلعبش، يعني موثوق. كتقدر تجيب معاك ولادك بيرسون اف شارج، ما يقدروش يدخلوا معاك بهذا البرنامج، ولكن يديروا كيدفعوا لراسهم دوموند ديال فيزا فيزيتور ولا اي سي دي ولا ترافايي. فهموا؟ مجوج عندك ولاد وقبلوك في هذا البرنامج، ولادك ولا المدام ديالك ما كيقدروش يجوا معاك، ماشي نفس البرامج الاخرين. هذا برنامج سهل كثير، دابا تفهموا علاش راني شرحته. سهل كثير، ما فيهش داك لي تيست لينغويستيك وداكشي، ما فيهش. بون كيديروا طلب ديال فيزا توريست ولا ترافاي بيرمي ترافاي اوفير، كيعطوه لهم لا انت خديتي بيرمي ترافاي حيت ما غاديش يفرقوكم. هذا ماشي موضوع. شوفوا الهدف، فاكونس اي ترافاي، فينونسي فو فاكونس اون ترافايون تومبوريرمون. شوفوا مزيان، مؤقت وكندا، هذا هو الهدف ديال هذا البرنامج. هذا ما عندكش اونكور اون اوفر دومبلوا ترافايي بلوس ان بلو او كندا، هادو هما لي زيكزيجونس غتشوفوا من بعد. ها هو كاتيجوري فاكونس ترافاي تان بيرمي دو ترافاي اوفير، ماشي فيرمي. اوفير راه مزيان، يعني تشتغل مع مشغل وتقدر تبدل المشغل وتمشي لمشغل اخر، هذا هو الفرق. دوز اكزامان ميديكال وي، جون بروفيسيونيل، اكسبيريونس ترافاي بروفيسيونيل كندا، افونتاج هادو تاعهم. هادشي كله جيت نشرحو لكم، غادي ناخدو ساعه في الفيديو، غادي تقراوه نتوما. المهم عندي هو البرنامج. شنو هو البرنامج انا شرحته لكم؟ شكون يقدر يقدم عليه؟ كاين واحد الشرط مهم، هو العمر من 18 حتى 35 سنه. من 18 عام حتى 35 سنه، ما خصش الانسان يكون فايت 35 سنه. هاد الدول كلهم كاينين، غادي يدخلوا ليهم كلهم. والدول الاخرى اللي ما عندوش، اللي ما فيهاش، غادي دوزوا على الاو ار باش تفرقوا في هذه القضيه. بغيتي دير البروفيل ديالك، خصك تكري ان بروفيل، يعني تسجل في البيانات ديال الحكومه باش تدخل بهذا البرنامج، اللي برنامج ما معروفش، ولكن راه الحكومه الكنديه اللي عاملاه، راه كيف كتشوفوا راه في الغوفرنمون دي كندا. هادشي غادي جوج الحوايج غادي يطلبوا لكم، لي دوني بيوميتريك، يعني دائما كنقولوها كنعاودها، و تيست ميديكال. بيوميتريك يعني السوابق ما يكونوش عندك، يطلبوا لك. شوفوا معايا مزيان، بروغرام انترناسيونال، ها هو ستاج كوب انترناسيونال، فاكونسي ترافاي، جون بروفيسيونيل. هادو 3 بروغرام ادميسي لو باسان بليزيور بروغرام اس، 3 بروغرام انترناسيونال اللي الناس كيقدروا يجيو بهم سريعا ببيرمي ترافاي. الدوله الحكومه اللي كتعطيك هاد الموافقه، ولكن خصك تكون ادميسيبل. الشروط، كدير البروفيل ديالك، كتجاوب على اسئله، يعني غتكري البروفيل هنا، يسولوك اسئله. ها هو البروفيل في يو اس سي اون لين، نخلي لكم الرابط ديالو غتدخلوا له. نفس الاجراءات ما نشرحهاش لكم، غيجيكم كود، غتكري بروفيل، غتجيك بيرمي ترافاي، انفيتاسيون باش دير دوموند دو بيرمي ترافاي، غيقبلوك، غتمشي دير تيست ميديكال بيوميتريك، لي دوني بيوميتريك، وغادي تجي بحالك.
هادي اللي كتوفي الشروط. ها هو هادشي غادي ديروه لراسكم. سوميت فوت بروفيل، تقراوه تتبعوه. المهم عندي سيكوا هذا وكيفاش غادي تعمروه. كيف قلت لكم شرحت لكم، يعني هذا مكتب الدولة الكندية عندها اتفاقيات مع مكاتب دولية وعندها اتفاقيات مع دول لاستقطاب عمال فيهم شروط. اولا عامل السن، هذا الشرط المهم، من 18 35 سنة. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، لانه دائما مصادر موثوقة وفي اطار المساعدة. كنخلي لكم دائما نتوما تكملوا من عندكم الاجراءات باش تدخلوا وتبحثوا وديروا الاجراءات ديالكم، ونتمنى لكم حظ سعيد. ما تنساوش دعموا القناة وتشاركوا. شكرا لكم، الى اللقاء.